السلام عليكم امول الحانوت، امول الحانوته. الحانوت الكريدي اوهو. الكريدي اوهو. لاباس عليك؟ بخير هانيا. كي صبحتوا المتتبعين العزاز؟ لاباس عليكم؟ هانيا. شكرا لكم على المشاهدة اللي فاجأتونا بها والله العظيم، وشكرا لكم على الحضور ديالكم في الحفل، الله يخطيكم وتبارك الله عليكم. ودابا كنشاركوكم. هادي كنشعلو بها هنا. نديروها هنا باش ما نبقاوش بايعين. الروتينات ديالنا على الاشكال والانواع. بدينا من لهنا، تقادت شوية ديال السلعة. كما كتعرفوا راه عندي حانوت في قرية نائية. تحية لسي عبد الغفور الزوج ديال نعيمه بيوتي، قال لك في طرف الدنيا عندكم حانوت في طرف الدنيا، قال لك الا اللي وقف على شي حاجة ضرورية عاد كيجي ليها، ماشي مشكل، المهم هي الحاجة تكون ماشي ما تكونش، فهمتي؟ والبلاد تكون فيها شي حاجة متوفرة احسن من الانسان. واخا الناس كيتسوقوا كيجيبوا من السوق وكيتقداو كيوقفوا على شي حاجة، وكاين عاوتاني كيكون عابر سبيل قبال الطريق كيجيب الصدفة عاوتاني، واللي في رزقو شي حاجة كيديها وصافي. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين اللي هادشي اللي كنقولوا يا فتاح يا رزاق. حنا غير ملاهيين الوقت احسن من الجلاس، وحسن لا ما نشوفوا الحيوط، احسن ما نهضروا في الناس، احسن ما نتلاهاو بالناس. هادشي اللي كاين. اللهم الانسان يتمشغل هكا، كنخمو كيفاش غادي نديروا الهادي، وكيفاش نديروا الهادي، وكيفاش غادي غتجي السلعة فوقاش، وشنو خاص وشنو نقص. الانسان كيتمشغل على كل حال، كيلهي راسو. وتبارك الله عليكم، وخليكم مع الفيديو. ومع هاد الشرق اخوتي والغبره كيتغبروا لنا الكراطن ضروري. شوف شفتي ماشي مشكل، غير عزيزه عليها النظافة، هي حتى الكريطنات كتحيد لهم الغبرة ديالو. النظافة من الايمان، لا؟ اكيد. الحمد لله. وتحية للمتتبعين ديالنا العزاز، وتبارك الله عليكم والله يخطيكم. شكرا لكم بزاف على التشجيع ديالكم. القناة ديالنا متواضعة، والقناة راها قناتكم، مهما دخلناكم لبيوتنا الا حسبناكم خوت وخواتات. وتحية لكم كبيرة، الله يشافي كل مريض يا ربي، الله يسهل على الجميع، الله يهديه. كنسى وكنعليها. ايوا مرة مرة عليها ضروري. لا عزيزي معقر، هذاك هو المشكل اللي كيوقع لي. ايوا الحمد لله يا ربي تحضر البركة وتجيب الرزق. وهذا اللي راه كاين يا المتتبعين العزاز. ايوا الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد. كنخدموا هكا حال احسن من حال اللي ناقصه باش كنقيدوها عاوتاني. ايوا بنادم كما قال سي العمراني يلاهي راسو هكا احسن ما يبقى يتسنى الناس ولا يمد يدو للناس ولا. الحمد لله وشكرا لله. هذاك هو العدو ديالي، هو الانسان يمد يدو للبشر بحالو بحالو. داكشي اللي كاين، اللهم لك الحمد. شنو دار لي هذاك داك النهار في السوق؟ شنو؟ يلا قولي له. والله العظيم ما نقولهاش انا واش ما يقولوا كاين. الا كنت غنضربو، ولكن واحد مول التمر فهمني، قال لي اختي واحد السيد قال لي كيداير الكروسه، يعني اللي كيدفعوا بيهم، قال لي داير الكروسه وكيجلس بصحته، قال لي كيدير الكروسه وكيجلس في هذيك البلاصة، قال لي اللي كنتو جالسين نتوما فيها، بس السيد فاش جا من الزهر صابني انا بلاصتو. وقفت. من الزهر هو يلاه وقف، والاخر جا عطية درهم، دار له بسم الله شريف، هو دار فيه قال له لا لا شريف انا ماشي من داك الشيء، عرفتو انا تصدمت، بقيت دايرة في ديك كي كيبان لي مدور شنو هي ردة فعل ديالي، العام الله شنو كانت غادي تكون. ما كترضاش غير زدوني كيمد لي شي واحد. لا ماشي هكا. قلت له الشريف اسمح لي انا ماشي من داك النوع، ولكن اعطيها الناس اللي يستحقوا واللي كيمدوا يديهم. انا كان قلت له انا لا، انا ولدي قلت له راني كنسعى الله سبحانه وتعالى. هذاك الشيء اللي كاين، ماشي انسان غنقول لكم حيت حنا ولا شي حاجة. هذه كتوقع لي مرارا وتكرارا مع الناس في السوق، ولكن ملي كنكون كنصلي في المدينة مثلا في واحد الجامع كتجيبها المناسبة هكا كنصلي كيخرجوا الناس كيمدوا لي، كنقول له لا شريف، وعرفتي. كيوليو يبصموا لك، كيقول لك شهادتي بها الله الا هادو هما الناس. قال شحال من وحدين قالوا لي، قال لك اخويا راه حوته كتخنش الشواري، لا حول ولا قوة الا بالله. سمح، وبدا كيعتذر منا مسكين. هاني اخويا هاني، بالعكس. لا شوف، ماشي ما غنقولكمش مثلا حنا ما غنقبلش الاعانة ولا ما غنقبلش بنادم يعاونني ولا لا. مثلا غادي تكون مثلا متتبعه ولا متتبع غيهز التليفون يقول لك الو غزلان بغيت الحاجة الفلانية نعاونك بها، ما غنقولوش انا لا، مرحبا وسهلا. ولكن باش يوقف مثلا العمراني بحال اللي كيقولوا بزاف ديال الناس باب الجامع ولا في باب السوق ولا هذيك ما كنقبلوهاش الحمد لله. لا هو ولا والو، راهم صحتهم اخوتي كيديروها والله العظيم. انا قلت لك الا مول التمر قالها لي، قال لها بنتي ملي كيسالي السوق قال لي السيد كيجمع الكريريصه ديالو وكيمشي دايرها، يعني ديك الكروسه مستغل بها الضعف ديال بنادم. بنتي راه ماشي، قال لي السيد ديالك احنا شناه، قال لي شناكم ملي حطيتوه في الصباح كيفاش حطيتوه، كيفاش ساعدتي انت والسيد وحطيتيه في الكروسه. قال لي هذا كيجيب الكروسه بيدو ويفتحها ويجلس فيها وراضي، ويجلس يجمع الدراهم. راضي لو باز وتسليم. قلت له انا السيد هو عنده. انا اللي بغيت نذكركم به اخوتي، اللي بغيت نذكركم به هو ان الانسان اللي كيقول مثلا كيعطي كيخرج الزكاة، هذاك فرض كيوجب على الانسان وكيخرج الزكاة، ما فيها باس. كيتواصل معايا ملي كتوالم بعض المرات معاه شي دائما كيعطيك واحد البركة، ولكن ماشي هي 10 ريال ودرهم مثلا اللي زعم معاك يعطيك درهم نقعد انا نجمع الدراهم. لا، اللي كيعرفني خلاها واحد السيد قال لك انا غنحيد الواتساب، غنحيد ال page ديالي من الفيسبوك، من اليوتيوب، من التيك توك، واللي كيعرفني يصيفط لي في وافا كاش. انا متفق على هاد البرنامج هذا فهمتي. انا اللي كيعرفني النمرة راها كاينه ويصيفط لي في وافا كاش، ما يعطينيش درهم، ما يعطينيش 10 ريال، وما يهينش. لا، ولا انا نقول له اعطيني ولا شحال. اللي كيبغي يعطي واللي كيبغي يساهم راه عارف، راه ضاربه منه لهيه، راه شايف الحالة وشايف الظروف، واللي بغى يشري جنته كي انا كي واحد اخر كي واحدة اخرى، فهمتي. هذيك غير باب ديال الصدقة، وباب الصدقة عطيها الله غدا يوم القيامة، خاصة الناس المتصدقين، سمعتي، وسعدات اللي وفقوا الله ووهب واحد البركة في سبيل الله على واحد الفئة اللي تستاهل وتستحق. كاينين الناس كيناديو في صمت، ما غيمدلكش يدو في السوق، ما غيمدلكش يدو في الشارع على العموم، ولكن كاين حالات ينادون في صمت ما كيعلم بهم الا اللي خلقهم. ولكن الله تعالى كيقول في حق هاد الناس يحسبهم الجاهل اغنياء من التعفف، فيهم عفة النفس. بنادم كتشوفه لابس زوين نقي على قد الحال، ولكن ديك الناس، ديك الجاهل كيقول له عقلو من كثرة العفة النفس اللي عطاه الله والكرامة، كيقول لاباس عليه. انا كتقال لي كيقول لك لاباس عليه، كيقول لك عندك فلوس، كيقول لك عندك رصيد، عندك هادي عندك هادي. ولكن لهذا خوتي بغيت نختم معكم هذا الفيديو هذا غير هنا، وتبارك الله عليكم، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله في عجالة. واحد الهضرة غنقولها، هاد الهضرة هادي كتقالنا ديال فاش قال هو على فلوس، ملي كيهضر هكا مع شي حد كيقول له مالك العمراني ياك لاباس، كيقول له الساعات ولا الظروف هادي، كيقول له الفلوس تخطى البنكه وانت ما تخطاكش، خاطر عيط بالله انا الموت بالضحك. كنقول له شفتو عاد حط كما كيقولوا العتله، شنو راه مسكين، راه لا حول ولا قوة الا بالله. الناس اللي عارفين العروبية ديالنا، انا نقلب لكم دابا التليفون اصلا وتشوف. ها انتم اخوتي، ها العروبية شفتوا، والله الا غير الصحراء. ولكن اللي منور هاد الشفق هو هاد المسجد، هادي هي الحبيبة هادي. الله يسهلها في رزيقها حتى هي. عاطي ديكور لهاد الدوار الحمد لله، عاطي واحد حتى واحد. سمعتو نبح خوت بالك. يلا خوتي تبارك الله عليكم، شكرا لكم بزاف، تحية لكم كبيرة، ونتمنى ان شاء الله تتفاعلوا مع هذا الفيديو هذا، وحنا اي حاجة كنصوروها معكم. جزاكم الله بخير، شكرا لكم بزاف الحباب ديالي، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.